بابا يتقضي يتقضي يتقضي. La maman ولا المراة الجزائرية تشوف ال prix وتشوف ومن بعد تقضي الغرض، ياك ماما؟ Bien sûr. ما تشريش n'importe quoi، ماشي n'importe quel prix، ياك؟ prix و les prix شوفي. ماني توحشتك والله، لا توحشتك. تشوفي انا. والله ماماتي عندي راها طالقه la taille. غير في الخارج تمخطر. هذا امريكان، هذا كندا. غير طيارة طيارة. طيارة طيارة. كي غاية. ماني خصيتي غير انتي هنا. ايوا هذاك ما خصني. راه الثلج، راه الثلج تعرفي. ياك. واه، وانتم كاش برد ماني؟ سمعتك. أغسل. قربي هكا. ليش في l'école باينة. البنات خصني قردون ليهم، ما قد الجزائر نجيب لك قردون. تي زاد قردون. هذاك الشعر يطول الشعر. حبيبي وين تعرفه؟ انت عارفه؟ تاتا. ما انا عندها؟ نعم. شكون تاتا شكون؟ هذيك la mère de tata مريم جاب لي son nom. عندها؟ اه. كانت ديرهولك؟ لا. OK قولي لكم l'adresse تاعها. حتى لي اون لونغ. الله يبارك طوال. كملت نشفت ليلياني tout، je me suis dit هيا انا تاني نشف شعري باش نرقد ومو شعري ناشف باش ما نمرضش. mais avant ما نوري لكم شعري كيفاش نشفو وكيفاش حتى ولا هكا بزاف بزاف شباب، حبيت نديكم le salon de beauté اللي كنت هضرت لكم عليه، اللي جاي هنايا في كندا. عندهم هنا في كندا وعندهم تاني في الجزائر. البنات من الاخر مدوا لهم.